ضربت عاصفة ثلجية بلدان الشرق المتوسط، ومع اختلاف تسميتها زين أو هدى، فإن هناك إجماعا على أنها العاصفة الأقوى منذ بضعة أعوام أو حتى منذ بضعة عقود. وجوابا للسؤال القائل من أين جاءت هذه العاصفة؟ في البداية سيطر منخفض جوي على منطقة بلاد الشام يوم الجمعة الماضي، جلب معه رياحا عاتية باردة وأمطارا غزيرة ممزوجة بالثلوج في كل من سوريا ولبنان وفلسطين. في الوقت نفسه ساعد امتداد لمرتفع جوي على غرب القارة الأوروبية على دفع كتلة هوائية باردة جدا من أصل قطبي، وتحديدا من شمال شرق أوروبا إلى تركيا مرورا بجزيرة قبرص، ومصحوبة بعدة جبهات باردة، وما أدى إلى حال من عدم الاستقرار والاضطراب الشديد المتمثل بهطل الأمطار والثلوج وهبوب العواصف العاتية. هذه العاصفة الثلجية تسببت بانخفاض درجات الحرارة بشكل كبير ابتداء من تركيا وباتجاه منطقة بلاد الشام، وبالتالي ارتفعت أمواج البحر اليوم قبالة جزيرة أرواد السورية بسبب الرياح القوية، وغمرت المياه الطرق والمنازل وألحقت أضرارا بالبنية التحتية. في غضون ذلك أدت العاصفة الثلجية لهطل الثلوج الكثيفة في لبنان، ما تسبب بإغلاق غالبية الطرق الجبلية وبتضرر شبكات الهاتف والكهرباء، فضلا عن تعليق حركة الملاحة الجوية في مطار بيروت. هذه كانت المرحلة الأولى من العاصفة، فيما تبدأ المرحلة الثانية عند منتصف الليل وتستمر حتى يوم الجمعة. قد يتوقف خلال اليوم هطل الثلوج، لكنه يعود مرة أخرى خاصة على غرب الأردن وحتى معظم الأراضي الفلسطينية، وهو ما تشهد بالفعل غزة الآن من اجتياح عاصفة رملية شواطئ القطاع كانت فوق البحر وباتجاه اليابسة، مع توقعات بأن تشتد أكثر خلال اليومين القادمين. ومن المتوقع أن يتعمق المنخفض الجوي شمال سوريا، مما يزيد من حدة العاصفة التي ستعمل على هبوب رياح قد تصل سرعتها إلى 100 كيلومتر في الساعة، وتكون محملة بالمزيد من الأمطار والثلوج الكثيفة التي قد تطال بدورها شمال السعودية والعراق. تبقى التساؤلات: هل تصل تأثيرات هذه العاصفة لمنطقة الخليج؟ وبأي شدة ستكون؟ تابعونا في نشراتنا القادمة مع مزيد من التفاصيل. وباتجاه منطقة بلاد الشام، وبالتالي ارتفعت أمواج البحر اليوم قبالة جزيرة أرواد السورية بسبب الرياح القوية، وغمرت المياه الطرق والمنازل وألحقت أضرارا بالبنية التحتية. في غضون ذلك أدت العاصفة الثلجية لهطل الثلوج الكثيفة في لبنان، ما تسبب بإغلاق غالبية الطرق الجبلية وبتضرر شبكات الهاتف والكهرباء، فضلا عن تعليق حركة الملاحة الجوية في مطار بيروت. هذه كانت المرحلة الأولى من العاصفة، فيما تبدأ المرحلة الثانية عند منتصف الليل وتستمر حتى يوم الجمعة. قد يتوقف خلال اليوم هطل الثلوج، لكنه يعود مرة أخرى خاصة على غرب الأردن وحتى معظم الأراضي الفلسطينية، وهو ما تشهد بالفعل غزة الآن من اجتياح عاصفة رملية شواطئ القطاع كانت فوق البحر وباتجاه اليابسة، مع توقعات بأن تشتد أكثر خلال اليومين القادمين. ومن المتوقع أن يتعمق المنخفض الجوي شمال سوريا، مما يزيد من حدة العاصفة التي ستعمل على هبوب رياح قد تصل سرعتها إلى 100 كيلومتر في الساعة، وتكون محملة بالمزيد من الأمطار والثلوج الكثيفة التي قد تطال بدورها شمال السعودية والعراق. تبقى التساؤلات: هل تصل تأثيرات هذه العاصفة لمنطقة